بسم الله الرحمن الرحيم فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. سورة الأعراف. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين فتولى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. بسم الله الرحمن الرحيم ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم
بسم الله الرحمن الرحيم أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون سورة النحل جزء ربما. بسم الله الرحمن الرحيم فتوكل على الله إنك على الحق المبين. سورة القصص جزء سورة النمل. بسم الله الرحمن الرحيم ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون. سورة حميم سجدة جزء سورة الغافر سورة المؤمن.